دونك دابا غندوزو الجزء ديال الميكانيك. دونك هنايا غادي نديرو الدراسة ديال واحد الجسم في قوة الاحتكاك مع واحد المائع. دونك حنا بغينا نجبدو هداك الجليسيرون، هداك المائع. غادي نديرو الدراسة ديال واحد السقوط ديال واحد الكرة صغيرة فيه. مزيان. دونك المعطيات كيف العادة راه عندكم في صندوق الوصف في التمرين. دونك السؤال الأول قالك حدد لي قيمة السرعة الحدية. السرعة الحدية في دونك هنايا الدراسة كاينة فيها جوج مراحل. المرحلة الأولى ديال السقوط من نظام بدئي كتزايد فيه السرعة، يعني غير ثابتة، ولكن في المرحلة الثانية نظام دائم عندي السرعة كتاخد واحد القيمة حدية يعني ثابتة. وعطاوني في الشكل راه عندكم أن المسافة اللي كاينة دي ما بين واحد جوج خليتين، وقالوا لي جبد فيها السرعة. إذا حنا كنعرفو أن السرعة العلاقة ديالها ملي كيكون ثابتة راه في ال كتساوي دي مسافة على مدة زمنية، يعني سؤال كلاسيكي عادي جدا. دونك تطبيق عددي غادي تشد دي اللي عطاوني كتساوي 20 سنتيمتر، ما غير 20 سنتيمتر. نعم 20 سنتيمتر، يعني 20 في 10 ناقص جوج. و دلتا دي اللي عطاوها ليا 956 ميلي، يعني نضربو في 10 ناقص 3 ونحسب ونشوف شحال غادي يخرج ليا هذا. دونك يخرج ليا 0.21 متر سكوند موان 1. هذه هي في ال اللي خدمنا بها. دونك هذا سؤال عادي كلاسيكي لأننا نحسبو السرعة الحدية اللي هي ثابتة. عطاوني مسافة وعندي المدة الزمنية، غادي نطبق القاعدة الكلاسيكية دي على دلتا دي. منساوش الوحدات كالعادة، الله يعطيك خارج النتيجة أطر باش تاخد النقطة ديالك كاملة. مزيان. السؤال الثاني قالك عطينا سيدي يعني معادلة تفاضلية. سيدي المعادلة التفاضلية تكتب على هذا الشكل. قالك ديريفي ديال السرعة دي في على دي تي بلس أ في ان كتساوي لي واحد بي، وعطاوني شنو كتساوي أ هاهي مع عطاوني أ وعطاوني بي. يعني قالك أ كتساوي هي 27 على 4 غو واحد في ار جوج أس 2 باغ، و بي كتساوي لك جي عامل اش غو واحد ناقص غو جوج على غو واحد. بغاو بهاد الكتابة هادي مزيان مع غو واحد و غو جوج. راه غو واحد هي الكتلة الحجمية ديال داك الفلز اللي متكونة من هادوك الكرية الصغيرة والكلة، و غو جوج هي الكتلة الحجمية ديال الجليسيرول اللي هو داك الماء اللي غتدخل فيه هاديك الكرة واللي غنديرو فيه السقوط. مزيان. دونك دابا هنا بغيتي معادلة تفاضلية راه خصك تطبق هنايا قانون ثاني لنيوتن وديجا قالوها لينا. إذا قبل ما نطبقو عندنا دائما هادوك الشروط اللي كنخدمو بهم، أنني خصني أولا نحدد مجموع الدروسة. الخطوات دائما كلاسيكية ديما كنديروهم. دونك المجموعة الدروسة هي ديك الكرية أو الكلة الصغيرة. نرسم لكم الشكل باش يبان لكم مزيان، يعني حنا شنو خدامين. دونك عندنا الكرة مزيان، عندنا المحور اللي غنخدمو عليه دي زد او فيه ك. دونك هذه هي متجهات السرعة مهودة نحو الأسفل. دونك القوى المطبقة هنا راهم معروفين. عندي
جي، مركز الثقل هو هذايا. دونك هنا كاينة بي من المركز نحو الأسفل. عندي قوة ديال الاحتكاك ديال المائع ودافعة أرخميدس. دونك هادي اف صغيرة ديال الاحتكاك المائع ثم دافعة أرخميدس تكون حتى هي طالعة الفوق مع اف. دونك هادو هما القوى اللي غادي نخدم عليهم وغادي نكتبهم دابايا في المرحلة الثانية لجرد القوى. دونك نديرو كدايا جرد القوى. دونك عندي بي وزن هاديك الكلة، عندي اف ا دافعة أرخميدس، وعندي اف صغيرة قوة الاحتكاك نديرو هداك المائع. مزيان. دابا شنو غادي نمشي نديرو؟ بتطبيق القانون الثاني. الثاني لنيوتن. نجد شنو غادي نلقى؟ أن المجموع ديال القوى كيقولك مجموع القوى الخارجية كيساوي الكتلة في التسارع، يعني بي زائد اف ا زائد اف صغيرة كتساوي لي ام اج. هذا هو قانون الثاني ديال نيوتن. دابا خصنا نمشيو نديرو الاسقاط على هذاك المحور الرأسي. اسقاط على محور الرأسي او زد ديال موجهة هاديك المتجهة ك بيسوق موجهة نحو الأسفل. دونك شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو أن بي غادا مع المحور، يعني غتبقى موجبة. اف ا طالع الفوق يعني ناقص، وحنا كنا كنعرفو أن اف ا القاعدة ديالها شنو كتقول ليا؟ أن دائما كتساوي هاديك الكتلة الحجمية في جي في في. دونك ناقص وديالاش الكتلة الحجمية تتكون ديال المائع، يعني غو جوج مضروبة فاش في شدة مجال التقاعد. الحجم مضروب في شدة مجال التقاعد. مزيان. اللي هو الحجم المزاح اللي هو حجم ديال الكرية، حيت الكرية داخلة دابايا فاش في داك المائع، يعني هي الحجم المزاح هي في، وجي شدة مجال التقاعد. اف الاخرى ديال الاحتكاك حتى هي ناقص لأنها عندها عكس منحى ديال السقوط، تيعطيوها لينا في المعطيات بحال دافعة أرخميدس. هي أصلا فيها 9 بي ار في أس ان. دونك 9 بي ار في أس ان عطيتكم في المعطيات. هذا هي التعبير ديال قوة الاحتكاك اللي كاينة في داك الجليسيرول، وهادشي كيساوي كالعادة ام، ولكن غنشدو التسارع وغادي نبدلو باش مشتقة السرعة، حيت كنا كنعرفو أن التسارع هو اشتقاق ديال السرعة. دونك علاش أنا درت؟ لأن هي اللي مطلوبة مني، طالبين مني دي في على دي تي. دونك أنا مشيت حولتها دي في على دي تي. واخا دونك دي في على دي تي لقيتها بي. هنايا كان خصني نعوضها، أنا غنعوضها دابا صافي. غنعوضها ام في جي باش منعاودش نكتبها بزاف. دونك عوضت تي في ام في جي. دابا اش كتلاحظوا معايا؟ واش كنعرفوا ان دائما الكتله كتساوي هي كتله حجميه فاش في الحجم، لان كنعرفوا ان الحجم هو الكتله على سميتو الكتله الحجميه هي الكتله على الحجم، وبالتالي الا بغيتي الكتله غادي تبدلها مع دائما عندك الكتله كتساوي هي شنو؟ او في. وعطاوني في، هاد في ماشي السرعه، في ديال الحجم ديال الكريات. هو عندكم في المعطيات 4/3 بي ار أس 3.
تنشدهم ونعوض هذه هنايا ونعوض الكتلة تاهي بالقيمة ديالها. مزيان، يعني هاد الكتلة هادي ديال من ديال هاد الكرة، والكرة من الفلز، والكتلة الحجمية ديال الفلز اللي هي غو واحد. دونك هنا باش كلشي يتقاد عندي في الكتابة، مبقاش عندي كتابة مخربقة. إذا هنا غنعوض، غتولي عندي شنو؟ غو فاش؟ في في، يعني غو واحد في جي ناقص غو جوج في جي ناقص 9 بي ار في أس ان تساوي، هاد الكتلة نبدلها غو واحد في في دي دو في على دي تي. دونك هذا هو التعبير اللي ولا عندي. واخا غادي نخلي هاد التعبير ونكمل هنايا باش تبقاو متبعين معايا. دونك انا شنو كنلاحظو؟ انا قلت لكم خاص تبقى عندي ديك الديريفي ديال في تبقى بوحدها. اذا غادي نشد انايا هادشي كامل اللي كاين هنايا غو على في ونقسم على الطرف كامل، وكل واحد نعطيه ديالو. دونك هنا غتولي عندي غو واحد في جي ناقص غو دو في جي ناقص 9 بي ار في أس ان كتساوي دي في على دي تي. هادشي كامل قلنا قسمناه على غو واحد في. مزيانة. دونك انا غادي نشد كل وحده ونعطيها المقام ديالها. دونك هادي غنعطيها المقام بوحده ونفرق المقامات. دونك كتولي عندي غو واحد في جي ناقص غو جوج في جي على غو واحد في ناقص 9 بي ار في أس ان سرعة على غو واحد في، هادشي اش كيساوي دي في على دي تي. واخا مزيان. اش كتلاحظوا معايا هنايا؟ كتلاحظوا ان في كاينه فيهم بثلاثه، يعني نقدر نختزلها. دونك انا غنطيرها، شاف في مشات كامله، والجي عندي هنا وهنا نعمل بها، وغادي تبقى لي هنايا ككتابه ان غو واحد ناقص غو جوج على غو واحد، ودي كلها جي. اذا هادي راه بحال ديك الكتابه اللي عطاوني هي بي، انا حصلت عليها مزيان. وهنا شنو غادي نضيف؟ ان في شنو قلنا كتساوي، يلا شفناها كانت عندنا قبيله، ان في كتساوي 4 على 3 بي ار أس 3. انا مشيت انا ونعوضها هنايا هاهي في الحجم. دونك كتولي عندي 9 بي ار في فيتاس يعني أس ان على 4 على 3 بي ار أس 3 فاش قلنا في غو واحد. دونك هذا كله الحجم عوضتو، حجم ديك الكرة عوضتو كامل، وهادشي اش كيساوي دائما دي في على دي تي. واخا. دونك هنا اش كتلاحظوا معايا؟ انا ديك 4 على 3 غطلع الفوق، و بي تمشي مع بي، و ار تمشي مع ار وحده من هنايا. فهمتوا ولا؟ يعني غنبدا ندير عملية اختزال. دونك غندير غو واحد ناقص غو جوج على غو واحد، هادشي كامل نضرب في الجاري صافي نضيت هادي بقات شادة. 3 من غطلع تولي 27، يعني 3 في 9 غتعطيني 27، و ار هنايا وعندي ار لتحت، شفتوها؟ دونك ار الفوق و ار لتحت. دونك هنا هاديك ار اللي الفوق غادي تمشي مع وحده وما تبقاش، يعني غتبقى ليا غير في أس ان، دام في أس ان. ولتحت هنا شنو غيبقى عندي؟ غتبقى عندي ديك 4 يعني متمساتش، و بي مشات مع بي قلنا، لان انا اختزلتها، انا مبين لكم انا اختزلت هادي مع هادي، و ار مشات مع ار وحده، بي مبقاتش، دونك 4 بقات، وبقات عندي ار ولكن غير أس 2 لان وحده مشات، وبقات لي غو واحد هاي ممسيتهاش تساوي دي في على دي تي. دونك انا قربت شي شويه من داكشي. دابا هي في ان حاصله عندي 27 على 4 ار او كاري في واحد هي اللي طلبوها مني، هي ا و جي كلشي مكتوب عندي. وبالتالي هنايا انا نكتبهم بلون اخر، ان هادي كلها هي بي، وهادي كلها هي ا. شوف، وبالتالي دابا انايا عندي الناقص فيها ندير الطرف الاخر وتولي عندي كيف مطلوبه مني هما، كيف عطينا ليا ان دي في
على دي تي. هادي اللي كانت ناقص شو ناقص ا في ان، غادي ندير طرف تولي موجبة زائد ا في اس ان. في اس ان بقات بوحدة، وهادي كلها بي خليتها تساوي بي. دونك انا جبت التعبير اللي مطلوب مني باش بقانون تاني ديال نيوتن. اي فيها شويه الخدمه، ولكن راه غادا بشويه بشويه حتى كتبان لك لو تيرم اللي مطلوب منك. اذا هانت بينتي التعبير ديالك. دابا غنمشيو ندوزو السؤال الموالي اللي هو السؤال رقم 3، ونحدد السرعه او تعبير ديال السرعه الحديه. السؤال 3 بدلالة ديال غو واحد غو جوج و ار و جي. دونك ملي ندويو على السرعة الحدية فانا كندوي على في النظام الدائم، والنظام الدائم ديما الاشتقاق ديال السرعة راه غادي يساوي ليا صفر. دونك هنايا نظام دائم عندي الحركة ديال مركز القوة كتكون مستقيمية منتظمة، وبالتالي هنايا دي في على دي تي كتساوي ليا شحال صفر، وهاديك السرعة كتولي هي السرعة الحدية. مزيان، وبالتالي هنايا من المعادلة التفاضلية هاد لو تيرم غادي نعطيه شحال صفر، وغادي يولي عندي، وبالتالي هنا عندي صفر زائد ا مزيان في ال أس ان تساوي بي، ومنه في ال أس ان اش كتساوي ليا بي على ا. وانا كنعرف بي اش كيساوي وكنعرف ا اش كيساوي. دونك انا غادي ندير التعبير. يلا بي شنو كتساوي؟ هي غو واحد ناقص غو جوج على غو واحد كل مضروب في الجي، وهادشي مقسوم على ا. ا شنو عندنا قلنا؟ هي 27 على 4 ار أس 2 غو واحد. مزيان، دونك هادي كلها هي بي. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نزيد نحسن من هاد الكتابة هادي، وغنولي ضاربة في المقلوب باش يولي عندي الكتاب شوية مزيان. دونك في ال أس ان تتساوي ليا غو واحد ناقص غو جوج على غو واحد كل مضروب في الجي. هادشي مضروب في المقلوب، يعني 4 طلع الفوق ار أس 2 غو واحد على 27. إلا لاحظتو معايا هنايا كتلاحظوا أن غو واحد كاين هنا وكاين هنايا، إذا غادي نختزلوها وغتبقى ليا التعبير ديالي ديال في ال أس ان اش كيساوي ليا؟ يبقى فقط 4 الأرقام نجمعهم بوحدهم، 4 على 27 دي بوحدها شو. دونك هنايا غو واحد مع غو واحد مشات، بقات ليا غير الجي شو، وهاد الجي نضربو في غو واحد ناقص غو جوج. دونك انا جبت التعبير ديالها بداكشي اللي مطلوب مني. دونك انا قلت هاد غو واحد مع غو واحد اختزلتهم، وبقات ليا هادي التعبير ديال السرعة الحدية فقط بالمقادير اللي مطلوبة مني، يعني بجي و بآر، نسيت أنا آر أس 2 وغو واحد وغو 2. دونك هذا هو التعبير ديال السرعة ديالي. من بعد شنو مطلوب مني؟ السؤال الأخير أنني نستنتج العدد ان. هاد ان هذا اللي عندي هنايا نستنتجو شحال؟ حنا كنعرفو أن داك ان كيكون عدد تقريبا صحيح، يعني واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا. المهم حنا نحسبو نشوفو شحال عندنا. واخا دونك 4 استنتاج
عدد ان. دونك غنطلقو من هادشي اللي خرجنا به دابا. شنو خرجنا دابا؟ قلنا ان السرعة واحد هي اس ان كتساوي 4 ار او كاري 27 في جي على غو واحد ناقص غو جوج. دونك التعبير هذا اس ان. دونك الا بغيتي تهوده وتخرجها غتدخل الالان. الان هو اللي كيحل هاد المشكل هذا. يعني الالان ديال في ال اس ان الان ديال ا اس ان هو ان الان ديال ا. يعني غادي تهود الان لتحت ودير الالان ديال في ليميت. مزيان. وتيش كيساوي الالان ديال اش؟ ديال هاديك 4 على 27 في ار جي غو واحد ناقص غو جوج. يعني هذا كل الالان ديالو كامل. اذا الا بغيتي ان راه هي القسمة ديال هذه الالان ديال 4 على 27 في ار اس 2 جي غو واحد ناقص غو جوج. الالان ديالو كامل على اش؟ على الالان ديال في ال. ودابا نديرو تطبيق عددي ونشوفو شحال يخرج لينا. دونك التطبيق العددي. دونك الالان ديال 4 على 27 مضروبة في ار اللي هي عطاوها لي في التمرين الشعاع شي 2.0 تقريبا 2.7 سنتيمتر على ما اعتقد. عطاوني واحد. دونك الشعاع الكري 1 سنتيمتر. دونك هي 1 في 10 أس ناقص جوج في الجي اللي هي 9.81. ونحل ونكتب غو الأولى. غو الأولى عطاني 2.7 في 10 أس 3 نقص منها غو الثانية اللي هي 1.26 في 10 أس 3. شي كامل هداك الالان حاولوا تكتبوها مزيان في الكالكولاتريس وديروا الاقواس باش تخرج لكم النتيجه. دونك هنا الالان ديال في ال اللي ديجا حسبناها في السؤال رقم الاول كاع كانت خرجت لينا 0.21. دونك الالان ديال 0.21. دونك هذه ملي غديروها في الكالكول خاصها تبان لك طويله ولكن ساهله تستعمل غير الاقواس. غتخرج لك تقريبا 1.00 شي حاجه. دونك هنا خرجت ليا واش كيبان لكم. دونك 1.0022 يعني تقريبا واحد. دونك حنا غادي نماجوريوها وغناخدو فقط واحد. دونك هذا هو العدد. وغالبا كيف قلنا حنا في الدرس ديما كتكون اما واحد اما جوج هذا العدد ان. دونك بهكذا كنكون خرجت ان وخرجت السؤال الاخير في محور الميكانيك. ودابا غندوزو للمحور ديال الموجات.